حبيت نوري لكم la plaque اللي ديتها معايا في جهازي، وبزاف بزاف مليحه. هذه تاع MAC، les plaques تاع MAC يعني راهم معروفين بلي ملاح. كاين هذيك الغوج كانت عندنا في دارنا تاني، بزاف بزاف مليحه. هذيك la température تاعها 450، شريناها في 2018. هذيك ال MAC ال rouge هذاك الوقت شريناها 450. دوكا ما راهيش كاينه، même اللي راهي كاينه ماشي كيما القديمه. هاد الخطرة شريت هذه الكحله ديال 980، température تاعها تلحق حتى ل 480، تشعل فيها bouton هذا منا تشعل، هاي ليك 480، تم تسخن، بلاصيها شعليها تسخن تم ما تطولش، تنقصي لها منا وتزيدي لها. هاي ليك بزاف بزاف مليحه، انا عجبتني. مور كي صبغت شعري في العرس تخسر لي بزاف. انا عندي شعري قوي وكان شباب شعري، mais ما تدخلش عليه الصبيغه، chaque fois نصبغو يتخسر لي هكاك، وهذه تجبدهولي بزاف بزاف مليح. انا عندي les pointes اللي تحت اللي تخسروا لي، ماشي الفوق، اللي تحت اللي تخسر لي شويه، donc كي نجبدها بهذه تجبد لي super bien. كيما قلت لكم درت 980. دوك نوري لكم la boîte تاعها. هاي لك la boîte تاعها كيفاش جاية في ال noir، يجي فيها لداخل pochette هادية باش كي تكوني تجبدي تحطي فيها، هاي ليك، وتغلقيها تاني تكوفريها فيها كي تكون سخونة. la boîte تخبي في هاد ال pochette، جاية une trousse، هاي ليك، وفيها تاني هاد كراف هامليك تاع MAC تاني يحكمو مليح زوج، وجات فيها مشطه، هاي ليك مشطه كما قلت لكم 980. هاوليك ساشوار شريت تاع la marque Sonashi، هاوليك جاي في ال doré، هذا شريتو 450. شريتو 450. هاوليك كيفاش جاي، بزاف سخون هايل، ينشف لكم تم شعركم، وفيه 3 volumes، تحبي ديريه moyen، تحبي ديريه fort، تحبي ديريه fort بزاف، فيه 3 volumes. هاولي كيفاش جاي. وهادو ما les brosses تاني فيه زوج، فيه هادية كبيرة وفيه واحدة اخرى، وفيه هديه كبيرة على الاخرى. هاوليك قلت لكم هذا شريته 450 الف. هاوليك لا ديروا screenshot capture. هذا ثاني بزاف بزاف مليح، قلت لكم سخون ينشف très très bien. انا قلت لكم شعري قوي، كي نشفو به تمتم ينشف ليه. هاوليك ندير une tarte citron باش نديها معايا لدار عجوزتي. كانت عندي في ال congélateur هاد la pâte brisée، donc واجدة، جبتها الصباح قبل ما نروح نخدم، جبتها décongelée. هاي ليك نسحقوها لا ونسحقو باش نفتحو la pâte roulé، باش نفتحو la pâte. كانت عندي في ال congélateur، donc ديروا la pâte، pour la pâte ديروا 125 غرام زبدة، وديروا 250 غرام تاع فرينه وحبه بيض. des fois كي تكون الحبة تاع البيض كبيرة تتلم لكم directement بلا ما تحقوا تزيدوا الماء، كي ما تكونش عندك الحبة تاع البيض كبيرة زيدوا قطيره تاع ملح تاع ماء، و bien sûr الملح. انايا ما زدتش الماء parce que كانت الحبة تاع البيض كبيرة، donc تلايمت لي directement، ما عنديش الروبو. درتها في l'hachoir اللي نرحي فيها البصل، غسلتها مليح ب l'eau javel باش ما تجينيش تريح بصل عفوا، ودرتها فيها. donc وجدت لي direct، عجنت direct بلا ما نقعد، donc لميتها برك بيدي. و bien sûr الزبدة لازم تكون على حرارة المطبخ، تكون ذايبه. ديروا الزبده، ديروا الفارينه، ديروا حبه بيض، ديروا قرصة ملح، وخلطوهم كامل كيف كيف وتجبدوها، طموها بيدكم، ما تعجنوهاش برك parce que la pâte brisée ما تنعجنش. donc انا شعلت ال four تاعي راهو يسخن، donc نسرح هاد la pâte نديرها في ال moule ونعاود نولي ليكم. donc ليك دوكا ندير لها papier cuisson، بعد papier aluminium، بعد ندير لها شوية حميصه من الفوق باش ما تلصقليش، باش ما تطلعليش plutôt. ما عنديش، نديرها شوية لوبيا، ما عنديش حميصه خضراء، نديرها شوية لوبيا. درت لها اللوبيا من الفوق، ديروها عمروها مليح باللوبيا، ومن بعد هذه خبوها في الباطا. à chaque fois كي طيبوا des tartes ما تحبوهمش يطلعوا لكم يتنفخوا، ديروا هاد اللوبيا. نسخن الفرن تاع ال four تاعي، ندخلها طيب، عسوها parce que ما طيبش بزاف. donc الكريمة الليمون donc ولا الكريم تاع ال citron، نسحقو كاس غير ربع تاع السكر، مغرفه كبيرة تاع مايزينا، نسحقو زوج بيضات، والقارص على حساب le goût، قد ما تحبوها قارصه قد ما تضيفوا القارص. انا راح ندير 1.5، نتوما الا عندكم العصاره ديروا قيس كاس تاع قارص، الا حبيتوها حامضه بزاف، الا حبيتوها شوية حموضيه ديروا كاس غير ربع تاع القارص. donc نعاود لكم، عندنا كاس غير ربع تاع السكر، مغرفه كبيرة تاع المايزينا، كاس غير ربع تاع القارص، وزوج حبات بيض، parce que انا البيض تاعي كبير، اللي البيض تاعها صغير درت 3 حبات بيض. خلطوهم بارد في بارد وديروهم فوق الفرنو حتى تعقد لكم la crème تاعكم. donc هاوليك خلط كلش، دوكا نخلط بال fouet بارد في بارد، ومن بعد نديرها فوق الفرن. ومن بعد كي تشوفوها طابت، كي تشوفوها خلاص طابت وعقدت، زيدوا لها مغرفه كبيرة تاع زبدة وخلطوها، تغطوها papier film وخلوها تريح حتى تبرد مليح. نبداو الحاجة الاولى، رطبت وجهي بهاد la crème تاع شالين، حبست هذوك تاع Kaliderm باش نعطي فرصة لهذه شالين نسيها ونقول لكم عليها est-ce que مليحة ولا لا. لا بين زوج يديروا بين 35 حتى 40,000، donc باش نشوفوا شكون اللي خير، est-ce que هذه ولا الاخرين. ومن بعد عمر ما رطبت وجهي استعملت هاد la base تاع Ruby Rose دير 60,000. هذا ال fixateur تحبوا تستعملوه مع الاول تاع كي ديروا la base تزيدوا فيكسيو هذيك la base بهذا ال fixateur، كيف كيف يدير من 65,000 حتى 70,000، ولا تحبوا حتى مع الاخر تاع الماكياج. قلت لكم fixe درت la base ومن بعد فيكسيت la base تاعي bien باش يشد الماكياج super bien. ومن بعد انايا نفوت نخدم حواجبي بهاد الصابون، نطلعهم bien، نخليهم ينشفوا، ندير la paupière تاعي ال anti-cernes هذا تاع Ruby Rose، الله ما يكذب عليكم شحال يدير هذا. ندير هاد ال anti-cernes تاع Ruby Rose باش يتوحد كامل la paupière تاعي، ومن بعد نبودريها ب la poudre هادي كيف كيف دير واحد 50,000 45,000 50,000، بزاف مليحة. وفيها نفيكسي bien plutôt نبودري هذاك ال anti-cernes باش ما يصراليش تدرج تاع الالوان، باش تستومباو لي مليح. ومن بعد استعملت هادوما هاد deux palettes، استعملت هاد deux palettes. bon كلون انتقالي درت هذا تاع هاد la palette تاع Huda Beauty. هادو ما نكذبش عليكم كيف كيف شحال parce que جابوهم لي في المهيبات. donc استعملت كلون انتقالي هذا وزدت هذا، ومن بعد درت هذا الموف في ال creux تاع عينيا باش يبانوا شغل مخدومين bien. ومن بعد في الجفن المتحرك استعملت هذا ال irisé هكايا. ومن بعد liner تاع Kiss Beauty، بزاف بزاف شوف هاد liner من بكري نستعملو، ملي كنت نقرا في la fac نستعمل غير هذا liner. جاي طريق هاليك la brosse تاعو كيفاش جاية، بزاف بزاف شباب. انا يعجبني من بكري بكري كان ريشه كان خير، دوكا رجعوه ريشه يابسة بصح مازالو مليح. هذا يدير 25,000. ومن بعد درت ال ricil تاع Lash Princess 90,000، 90,000 يدير. درت ال ricil تاع Lash Princess كطبقه اولى، ومن بعد نخلط بين هادية تاع Bourjois دير 200 وحاجه. هادية جايه، هادية ماشي full coverage، جاية مليحه، تخلي لكم la peau تاعكم تلمع. انا تعجبني بزاف هادي. استعملت معاها هذه تاع L'Oréal، هذه contraire، هذه تكوفري bien، infaillible، تكوفري très très bien. كيف كيف دير من 180 حتى ل 200 وحاجه، ما على باليش. نخلطهم بين زوج. هذه كيف كيف جابوها لي في الجهاز، وهذه شريتها لي اختي مع المكياج. donc هامليك نخلطهم les deux، يخرجوا على la teinte تاع la peau تاعي. ومن بعد نستومبي هاد ال fond de teint بهاد l'éponge، نشمخها، حاشاكم، نشمخها super bien، ومن بعد نعصرها، ومن بعد نستومبي بها كامل وجهي. كي تشمخوها تولي ما تشرب لكمش ال fond de teint. ومن بعد نستعمل هذايا في les cernes تاعي باش نوحد اللون تاع les cernes. ومن بعد ك anti-cernes نستعمل هذا تاني، ونستعمل contouring هادوما. ندير هدايا ال correcteur، بعد ندير anti-cernes، بعد ندير contouring، خليهم ينشفوا واحد 1 minute ولا 2 minutes. بعد كيف كيف نستومبيهم كامل ب l'éponge، ومن بعد نبودريهم بهاد la poudre très très bien باش ما يتخططليش تحت عينيا. وكامل نستعمل هدايا، استعملت هدايا ال blush وال highlighter. استعملت هذا كيف كيف، هذه ما على باليش شحال دير، جابوها لي في الجهاز. هذا يدير 20,000، 20,000 ولا 15,000، حاجة هكا. Essentiel les prix، ما عندي حتى حاجة تفوت 1000 دينار. هذو هما. ومن بعد ندير les lèvres تاوعي بهذا lip liner، هاوليك ال numéro تاعو numéro 4، هاوليك. ومن بعد في الوسط ندير هدايا ال rose، هاوليك ال rose. ومن بعد نجوز فوق les lèvres تاعي بال highlighter هذا، نجوز هكايا à peine. ومن بعد ندير هذا ال gloss، ندير هذا ال gloss، يولوا les lèvres تاعكم فيهم واحد la brillance و bombées، يجو بزاف بزاف شابين. سيوها هاد l'idée تاع ديروا ال rouge à lèvres تاعكم، بعد ديروا ال highlighter، ومن بعد ديروا ال gloss تاعكم، يولوا les lèvres تاعكم هايلين. ومن بعد الحواجب يكونوا نشفوا، نطراسيهم باي crayon يكون عندي. انا نستعمل دوكا واحد la palette خرجت مليحة على حواجبي، نستعملها. وهكايا après à la fin كامل نفيكسي بهذا ال fixateur تاع Ruby Rose، ومن بعد نكون كملت المكياج تاعي. هذا المكياج تاعي غير تاع المناسبات، كي نكون رايحة لعند ناس داري ولا رايحة لدارنا ولا عرس ولا ça dépend. عينيا برك اللي تختلف la charge، ça dépend من واش لواش، من العرس، القهوه، رايحة ضيافة برك. هذا المكياج ماشي تاع le tous les jours، هذا المكياج تاع المناسبات برك. Donc هادو هما les produits اللي راني نستعملهم، و les pinceaux هادو ما شريتهم من عند Shein. كنطم كامل هذا المكياج تاعي باش نديه معايا. Donc نبداو بال fond de teint. Donc هاد ال fixateur ما نديش هادي la base كيما genre ما حاشنا حتى البلاصة المرطب لازم نديه. ندي palette هذه الصغيوطه، ندي blush، ندي هذا باش نفيكسي les sourcils تاوعي، و highlighter. نديش parce que هذيك la palette فيها هذاك ال fard، داك ال fard irisé نقدر نستعملو. Comme highlighter ونسيو نغلقوها. C'est bon، هذا هو المكياج تاعي. Démaquillant هذا تاع فينوس، ندي زوج ندير على coton disque هذيك، ندي هاد la crème hydratante، ندي هادية تاع ايفوريا. هذا ما كان. ندي هذا باش نرطب les lèvres تاعي، ندي stick، ندي stick، وندي انايا les parfums كي نروح ضيفه ولا ندي دوك les parfums صغار، دوك نجيبهم. قلت لكم ندي هادوما les parfums اللي جايين صغار. هذه نهار رحت للقهوة مدتها لي صاحبتي وزعت هكا توزيعات تاع des parfums بزاف بزاف شابه، عجبتني. انا عندي الصغار معمره تاع معمره وحده تاع L'Interdit ومعمره وحده تاع اميره العرب. هذه تاع اميره العرب، هاوليك شوفوا شحال قاعد لي فيها. Toujours كي نروح كي تكون عندي مناسبة ولا كي نديرها في ال sac، نديرهم directement في ال sac ونديهم باش ما يدوليش بلاصة كبيرة. Donc هادو تاني نجيب pochette نديرهم فيها. هذيك ال pochette هذه ندير شوية كبيرة parce que نزيد ندير لداخل les sous-vêtements تاوعي. Voilà، ندو les cotons disques كوم لهنا فوق الفراش باش نزيد ندير حوايجي. هذه الجبة.